حتى انا غنمشي معاك، وصلني. فين غنوصلك في هاد الصباح؟ فين غادا بعدا غادي اصلا؟ خدمتك، الله يسهل عليك. انا طردني من الحانوت، باغا نتقدى شي حاجة للفطور وباغا صابون البلدي وجيكس، حيت جاية عندي فاطمة الزهراء اليوم غادي تعاوني. علاش؟ غنخملوا الكوزينة كاملة، غادي نهبطوا اليوم نحكم ما نفركها. ما تقوليش لي تحكي على الحيطه، الحيطة لا بهات، وشوفي اللون ديال الصباغه مشات. خليني، نتوما الرجالة راك علام ما باغيين تفرشوا، ما عزيز عليكم طلامط يتبدلوا، لا موعنات نشريو جداد. خليني خويا مني لداكشي اللي بغيت انا. وانتي واش هارب لك البغل ولا مالك؟ انت راه الحيط قشرتيه نهار كامل وانتي جيك ستي، وديك فاطمة الزهراء ما عندها ما يدار حتى هي. دابا اما احسن دخلنا عليك بالله، نجيب صحايبتي ونكرود انا وياها الحيوطه، ولا نعطيوها النميمة وتلقاني كاع النهار وانا نكوكط في الزناقي. سير هادشي على الحيوطه، ما عنديش باش نصبغهم انا. وراهم باقيين كيبريو، شي كون ما كنتش كنمسحهم غتولي كل عام خاصك تصبغ، ولكن حيت عندك المراة حادقه تبارك الله ما شاء الله، داكشي علاش كتلقى كلشي كيبري. المراة الحادقه كدير هادشي بوحدها، ماشي كتجيب معاها الجيران. خالد، تعز أنا عليك هادشي سبحان الله كنقدر الناس. نديرو بوحديتي، ولكن انا عزيز عليا الدار تكون عامره، نقول لها مدي ليا، نتحتشو، نطلو من الشرجم يبان لينا شي حد دايز نشدو فيه شوية الهضره. وراه هذه هي الحياة، كيحلى الشقة نطلقو ميسيقه واحد الزيف في حياتي وندردكو. ايوا. شي نهار نجي نلقاك مضاربة انت وياها، والله تنخلطكم. لا لا لا. والله تنخلطكم سي فاطمة بجوج. الزهراء انسانه درويشه، وزيدون باغا تضحك وباغا تعيش، ماشي من داك النوع اللي خايب، انا اللي عارفاه مزيان. صافي لالا، يلا زيدي، يلا تمشي تجيبيها. يلا. لا عرفتي اش ديري؟ غادا معاك بلا ما تقولي عارفه اش ديري، ما بغيتيش ترزا في الصباح حيت عارفني غنتقدى بزاف. الصراحة والله الا خاص هاد البيت شي صبيغه فاطمة الزهراء. الصراحة راه خاصنا نبدلو هاد البيت بشي خربه ما احسن. منين غنجيبوها فاطمة الزهراء باش نبدل؟ وراه هادشي علاش انا جاية نهضر معاك. ما فهمتكش يا مروان، واش حنا هاد البيت غنبقاو فيه تيتينيني ودوك الكوزينة اللي تحت الدروج تحشم؟ الله يهديك فاطمة الزهراء، وبنت الناس تكيسي عليا شوية، راه جهد لا جهد الله، هذاك الشيء اللي كيقسم الله راه كنجيبو، ما كنخبيش عليك، وربي اللي شاهد عليا عمري خبيت عليك شي ريال. فين ما كنشد شي bricole ولا شي حاجة فاطمة الزهراء راه كنجيب نقول لك ها بنت الناس شحال عندي. شلب مجايبك، اللي سمع مجايبك يقول السيد كيجيب لي بالملايين وحطهم لي قدامي، يقول لي مرتي العزيزة تصرفي كما بغيتي، ها جوج دريالات هما نسميهم فلوس. ها شوف سيدك خالد تبارك الله شو كيمعيش مرتو، شو كيفاش داير ليها، ها كلمة القليل يلاري بها، الناس يعطيو cadeau ويجيو في 10، الناس يخرجوها مرة في السيمانة ويخرجها كل نهار. الشريفة نسيتي راسك وقال خالد راه خدام مزيان وبخدمته وبدارو، انا رزقي قليل سمعتيني، وهذا الشيء اللي عطاني الله بنت الناس نهار الاول راه ماشي كذبت عليك قلت لك عندي الفيلا وسكنتك انا، ديك بنت الناس عندي واحد البويج غنكريو بحالنا بحال عباد الله وغادي نبداو ونشوفوا ربي كيفاش غادي يسر لنا حياتنا. ما قلنا عيب، كلشي الناس رزقهم قليل، ما قلنا عيب. جيتي قلتي لي هادشي في الاول ديال الزواج ووافقنا عليه، ما قلنا عيب. ولكن اخويا باش نبقاو فيه حنا تيتينين حياتنا كامل راه هذا هو العيب. بنادم راه كيزيد القدام مروان، خدام خدمة واحدة ما مسلكاناش، خدم اخويا جوج خدمات، راه كتضل النهار وما طالع انت عاني عسك تخدم نص نهار ونص نهار الاخر واش كدير فيه؟ علاش اخويا تضيعوا ليا في النعاس؟ خرج ضرب تماره راه المارشي الصنادق، انا راه هاد العيشة ما بقاش مسلكاني. واخا بنت الناس ما يكون خاطرك، انا لقيت الخدمة وما خدمتش ديك الساعة يديك طويلة عليا، راه كنمشي نجيب لك ساعة نعيطوا لك، نخدم 3 السوايع 4 السوايع انا جالس، راه ما عندي ما ندير. شي هادشي كله ما بقاش كيهمني يا مروان، هاد الاعذار هادي يقولهم شي وحده اخرى، انا نلقى ليا الحل، حيت انا راه عييت، انا وليت كنشوف راسي قدام شي ناس نبغي نتفل على راسي، لا لبس مقود لا ماكله مقوده، انا بنادم ماشي حيوان. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما فهمتش هاد المراة شنو بغاتني ندير، شنو نمشي نشفر ونجيب لها؟ صاحبي ديما ناسي سوالك. عرفتك غترجع ليهم. عرفتي انا والله حتى فيا الزهايمر. ماشي فيك الزهايمر. شي بزاف ما يمكنش. باقي صغير، باقي ما ولدتي الولاد، باقي شاب وتالف. شي بنتي ما خلاش ليا العقل، هربت ليا بيبي انا بنتي. هذاك الشيء اللي بغيت. بغيت نقول خاصني دير ليا فعل ليا. الله يخليكم بعضياتكم. امين اخالتي، بخير بعدا؟ الحمد لله، الله يحفظك. لاباس اوليدي. وفين؟ انا اسمح لي مزيان نيت ملي رجعتي غادا نمشي نشوف خوتي. ها؟ نمشي نشوف الدراري خوتي. بربي الا مشيتي. عفوا وليدي. يا بربي الا مشيتي. شتي؟ شوف اخالتي. كون ما رجعتيش كنت غادي نمشي. خالتي. انا عارفك كتمشي عندهم ما كتبقايش باغا ترجعي عندي، حقا خوتي تهلاو فيا، حقا بلاتي ندوز واحد المناسبة، حقا عرس، والله ما كنسخى بك. عرفتي الا بقيتي انا وبنتك نشعلوا العافية في هاد الدار، اللهم خليك وسط منا ديك الركيزة، عرفتي راه هي الركيزة، انت عارفه انا ما عندي لا اب لا ام، انت هي ما، الله يرضي انت عليك هي أوليدي. الوليد وانت الله كلشي. يسترك اوليدي. الله يحفظك بغيت ليا خالتي. نبدل على الجو شوية، هادشي ونقول لهم مبروك العواشر ونجي. وشوفي على نهار سيري، ولكن باش تبقاي باركه. لا ما غنمشيو، انا غنصومو نخلي منال تصوم بوحدها، نصومو بوحدكم، ما نصوموش بوحدكم، خصني نصوم معاكم انا باش الله يرضي نعمر عليك. عليكم. والله ما وتعمروا كنسخى عليا. بك، قسما عارفة بالله. وليدي عارفه. وسيري ما نطولش عليك. يلا خالتي سير نمشي، وليدي، راكي الله عارفه يرضي عليك. تعطلت على الخدمة. رد بالك للطريقة وليدي، الله يسهل عليك. الو لالا، راه كنعرفك مزيان، راه معاك شواف من الايفون، راني نشوف الناس من التليفون. شوفي نصيفط لك الحساب ديالي، صيفطي ليا شي امانه. هذاك الراجل لالا او تعرفي كي نردولك بحال الخاتم زمان. صافي حاجتك مقضية ان شاء الله. يلا لالا الله يعاونك، تبارك الله عليك. تسليم لالا تسليم، يلا الله يعاونك. ادخل ادخل. هادي التصومي ديال فاطمة الزهراء حافظاك. كي دايرة؟ بخير؟ سمحي لي تعطلت عليك. مالك مالكي؟ اللي عندي في الدار. شي ديما جاية دايرة مالك؟ وصاحبتي قلت لي عطيني باش نشري بيجامه ولا ينكر، ما فهمتش. انا داك الراجل عندي خدام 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 بلا خدمة، لا ماكله مقوده صاحبتي، لا لبس مقود. وليت كنبغي نمشي عند عائلتي كنحشم، اويلي ولات البيجامه ماشي مدبوغه مقطعه. صافي صافي بلا ما ما انا تقلق. عيني فين كانوا عندي يشوفوا واحد النهار الأول. البيجامات ثلاثة باقيين جدد، جاوني انا شوية صغار غيجيو معاه. بصح خطيرين اصلا. هنايا الا بغيتي تشري من عندنا شي 300 درهم الوحدة. يخليك اختي عليك. وسيري عند عائلتك وتباهي بهم هما ثلاثة لالا من عندي cadeau. وتالي متى انا اختي غتبقاي تعطيني، تالي متى غتبقاي تروفي عليا؟ هذاك الراجل اش غيدير انا في حياتي الا كان بحال هكا؟ والحمد لله انا وياك خواتات ماشي صحابات وماشي جارات. انا راجلي مهلي فيا ومخلي ما داير عليا، غيهز ويجيب ليا. ايوا اختي انا نعطيك، راجلي كيعطيني وانا نعطيك وتيعطي لواحد اخر وغادي الدنيا. راه حنا تخلقنا باش نعاونوا بعضياتنا وشي يكمل شي. الله يسهل عليك معاه صراحة، من التهلو ما شاء الله مهار. لا خالد شكال قصرش من جهده. خالد بالعكس لا خرج وخلاني مقلقة، يمشي كاع النهار ويدوي في التليفون، منال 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 مالكي وما تقلقيش انا نجيب لك انا ندير لك. والله الا سعدات كان هذاك اللي عندي عا كيجي من الخدمة يمشي ينعس. ملي قلت لي سير قلب على خدمة اخرى قال لك فين هي الخدمة. والله الا ديك النهار مشيت نتقدى وشافني درت ها ما بغاش يشري ليا شي حوايج. في العشية ملي كان جاي جايب ليا كلشي ما خلى ما جاب داكشي بال double. يا والله يخليه لك اختي. امين حبيبتي امين. كل وحده وربي عطاها سيسي سيسي. راه كاين اللي كتصبر وفي الاخر راجلها كيتبدل ويعوض على كلشي. انا ما كنأيدكش على شي حاجة خايبة. علاش غنصبر؟ لا باه عنده فلوس غيخليهم ليه، لا مو عندها اراضي غتخليهم ليه، غيبقى مزلوط بحال هكاك. سمعيني هذه قصة حقيقية. كان واحد سكيري كاع النهار ويعطي لمرتو العصا، واحد النهار ولدت وليه جاب عليه واحد النهار دوزي عطيني الطابليه خليني اختي نكمل شغل الدار، انا كنشقى وانت كتعاودي ليا باش انا نسالي اختي. ما قلتي عيب. يلا زيدي الكوزينة الكوزينة الكوزينة. مالك ماما كتنقري بغيتي؟ وبنيتي جمعي راسك شوية. وهو مجموع بزيف. ماشي جمعية بزيف، جمعية من بنات الناس والصحابات، حيدي عليك هذاك الجيران. وهاتي قلتي راه بنات الناس، انا كندخل بنات الحرام. يعوذ زيدون بالله انا ما شكرا. كنعرف حتى واحد في الدنيا، كنعرفها جارتي اللي حدايا عزيزه عليا ومقطره ليا بحال شي قطرة ديال العسل في قلبي. هي هذيك اللي كندوي عليها، اش بغيتيها؟ وتقطر لك الله، ميمتك وتقطر لك راجلك. اش غدير ليا؟ تخرج لي على راجلي، راه مجوجه عندها راجل، شوفي راه عندها دار، واخا ماشي شي حاجة المهم معدية، وتا هي راضية بحكم الله. مرة مفاهمه يا راجله، مرة مضاربين. انت بحالي علاش تحسدني ولا تضرني؟ تلفتيني خليت ناظري وجاية عندك صافي العصا. صافي. ولا لا لا منال الله يرضي عليك، فوتي عليك هذيك الجاره ما عندك ما ديري بها صاحبتي. ماما انت من صغري فين ما كنتعرف على شي وحده وكتعمر عليا انا ما عندي لا خواتات لا والو، كتبقاي تنقري. ودابا جات الفرصة، ربي عطاني جاره فاهمه انا وياك، تجي تعاوني كون ما كانتش كتحملني غتجي تشقى. عرفتي شحال ديال الشقة كدير؟ ما كتخليني انا بحال شي اميره بحال شي عروس، اري ندير اري ندير اري ندير اري ندير. شوف واحد القضية نقولها لك، هذه خذي واحد النصيحة من امك، راه اللي يوقع عليك بديك حلاوة اللسان ويوقع عليك بداك الشقة ويوقع عليك عارفين من موراه شي حاجة، وانا كنقولها لك منال وانا كنحضرك وكنقولها لك. دخلنا عليك بالله، هي راه كيجيها شي حاجة تذوقني منها، بغات تمشي للحمام تتقولها ليا تي اش غدير ليا ماما. حاولوا الناس من نتلاقاو معاهم نتفائلوا ليهم خير. حنا بكثرة ما كنسمعوا الكوارث واللي تلاقينا معاه نظنوا فيها ظن السوء، اللي تلاقينا معاه حنا ما نتعرفوا على حد في الدنيا، غنبقاو سادين عندنا بحال هكا بحال المسطين. الله يرضي عليك بنيتي. شي خايف من شي. انا ما ارتاحيش لهذيك السيدة، ها الرضا ديالي الا ما فوتيها شي لك. ماما كنت سولتك تي ما ترتاحيش ليا تا انا. ياك انا شبركني عندك. ها وصافي خليني ماما ندير داكشي اللي بغيت. ملي كنت قبل من الزواج كنتي كتحكمي فيه، ودابا راني براجلي، خلي ليا شي نهار تا انا نحس براسي درت شي حاجة. وحيت هذاك الراجل مسكين دريويش عندك، صافي تلعب عليه العشرة. الحمد لله ما عيرتش لي راجلي تا هو. غاد نوبك على راسك بنيتي، غتجي واحد النهار وغادي تعقلي على هضره راه توكي عليا، ديك الساعة غادا نعقلك. السلام عليكم. السلام عليكم. بخير. كي داير السي مروان؟ كلشي مزيان؟ بخير. الله يطول لي عمرك. هاني الأمور. الله يوفقك، الله يحفظك. مزيان. الله يحفظك. علاش مالك مزروب اصاحبي؟ والله الا عندي ما يدار. باش ندوي معاك الله يحفظك. مرحبا أخويا. عمرني هضرت معاك وكنحترمك وباينه فيك ولد الناس ودري في شكل. ياك لاباس اخويا خالد؟ مرحبا. شوف تبقى فيا ديك السيدة اللي مجوج بها اصاحبي، حشومه داكشي اللي كدير. خليها صاحبي تجي عندنا حنايا تعاود المدام. خالد اسمعني مزيان اش غنقول لك، الله يرضي عليك. هذيك السيدة راه هي اللي ما عندهاش القناعة في القلب، راه ما مخلي ما داير عليها اخويا خالد، راه الغالب الله، راه ما عنديش واش نمشي نشفر ونجيب لها اخويا، اقسم بالله العظيم لا ريال اللي جا كنعطيها ليها، كنقول لها فاطمة الزهراء ها اللي جاب الله، ها اللي عندي وها اللي عندي. هي ما كتقولش هاد الهضرة، هي كتقول واخويا انت هي رزقك معدوم، ماشي انت ما كاينش رزقك ماشي معدوم. رزقي معدوم. هذيك السيدة باغا شي مستوى كبار من ديال، علاش؟ حيت واقيلا كتجي عندكم وكتشوفك انت كيفاش معيش مراتك، حتى هي باغا تعيش نفس ال niveau، كتسحبني واش انا بحالي بحالك، راه كل وكتب لي الله اش كيفاش يعيش. والسي مروان والله يا خويا كنهضر من قلبي اقسم وهي بالله. راه بانتي ليا ولد الناس، ولكن راه المراة راه كتبغي شي هي باش تعاون، تبغي راجل اللي يكون capable، ماشي اللي يجيب ليها تفاتف. شوف انا راه capable وراه رزقي قليل، راه دابا عندك شي خدمة نمشي نديرها دابا. انا دابا فين غادي؟ غادي عند واحد السيد على قبل قال لي بايا الشرحيل، غنمشي نهزوها باش نجيبوها باش نتقوتوا اخويا خالد. واش غدير اخويا؟ وراه شوف. اصبر صبر، انا بغينا ندويو معاك، ما بغيناش واحد النهار طلع ليها الدم وتولي مضارب انت وياه وتوليو مفركسين عشكم. لا بالعكس، انا كاع ما نضارب معاها، وانا عارف راه عندها نص عقل وراها فدنا بهباله، غير بعض المرات كتقجر عليا اخويا خالد. المهم اسمح لي الله يعطيك ماشي الصحة. مشكل دير أخويا. مع اسمح لي السيد أنت يا لا ولا لاباس. معايا، لا ماشي مشكل، لا ولا معيط على شي واحد ويمشي ليا البريكول. سير اخويا، الله يحفظك اخويا سير، الله خالد. يسر لك. سير. ما عرفنا واش تيخوك انت ولا نتيقوها هي، ولا ما بقينا فاهمين شي حاجة. خالتي خالتي لاباس عليك؟ كبيرة لاباس بنتي، أخبارك؟ الحمد لله كلشي بخير. امانه في الدار؟ لا ما كايناش. فين مشات؟ خارجه تقضي واحد الغرض. وندخل نتسناها؟ لا بليتي على سيري، حتى انا غادا نخرج نقضي واحد الغرض، وبغيت نسولك بليتي وما ديريش مني قلة الصواب. نعم حبيبتي. واش ما عندك ما يدار في الدار؟ كيبان ليا بنيتي معظم الوقت كدوزي عندنا عهد وما كدوزيش في دارك، واش ما كتشقاي في دارك؟ ما طيبي لراجلك، كديري حتى حاجة؟ لا خالتي ويلي ما كندير والو، انا كنفيق بكري ونقضي شغال داري، وكنهبط هنا نعاون مانا نحيد معاها شغال دارها، راكي عارفه مانا شوية صحتها على قدها، ما كتقدرش مسكينه تضرب المهم تمام. اخوتي نصايب ليها كلشي وندير ليها كلشي، لا ما تمحني راسك بنيتي وتعذبي راسك. لا لا بالعكس، انا ما كنديرش هادشي فابور، راه كنخدم عندها وكتخلصني. هاكاك. ايوا انا موفيه، انا عارفه اني محتاجه كتقول نتعاون معاها على دوال الزمان. خيار. ايوا بنيتي صافي بلا ما تبقاي تعذبي راسك، انا غادي نشوف لها شي خدامه اللي تجي وتبقى باركه معاها هنا نيشان. وعلاش اخالتي غتحرمي ليا رزقي وهي عارفه لي راجلي تا هو خدام على قدو؟ وبنيتي حنا ما كنجي ندير غير اللي قدرت عليه وكتعطيني شوف اللي قسم الله. حنا ما قادين على مشاكل، ما قادين على صداع، تي عندك راجلك وبعد مرات هي تبغي شي حاجة بالليل تي ما تقدريش بالليل، اللهم بنيتي خليها تشوف عاد الريه على قدها وطيب ليها وتشقى ليها ودير لها كلشي وتعاونها. وانت خالتي قلتي لما مفيد، انا راه براجلي يعني ما مني خوف. بنيتي الله يرضي عليك الا ما خليهم عا في التيقار، الجار عليك عا التيقار وسولي عليه وتسولي عليك، ولكن عا مرة في مرة، ماشي صباح عشية شدينا دوما ونبات حداك صباح عشية صباح عشية. سير بنيتي دابا خليني نخرج. واخا خالتي كلامك هو يلا الكبير، سير. سمحي لي لا تبقى ماشي تاني. مشكل، خنفيق خالد حتى انايا ونخرج نقضي خليت لك غراضي. الراحة. يلا شكرا يا بنتي، سيري تجي. سير. وعلاش انا عطيتها تسيق ليا مال الخبر تحيح، هاي كتخلصها زيداها بالخلاص. ايوا سيري بنيتي منال تجيني. مش انا هي ال télécommande هادي اللي جابك الله وديها فاطمة الزهراء. هاد ال télécommande هادي خاصها الحجر، وانا راه فيا الجوع باغي ناكل. فين مشيتي كدوري يا فاطمة الزهراء؟ فك اخويا الجوع خرج كله في الزنقة، ما تجيش تصدع لي انا راسي اللي فيا كافي. ايه لا كتغوشي وما عاجبك حال. أنا واش اللي انا عارفة خاصني عليك. نتفقس ولا نمشي؟ تفقس؟ علاش غتفقس مالك؟ علاش غتفقس؟ لا قيمة راه بحالي قابله عليك، ها ساكنة معاك في البيت وما كتدويش ومازال كتهضر. راه انا اللي خاصني نهضر، راه انا اللي خاصني نقول يخ وبركة ويا. كيفاش قابله عليا فاطمة الزهراء؟ شنو كتقول ولا ما عارفاش؟ واش عارفه شنو كيخرج من هذا الفم ولا غير كتبرولي؟ لا ما عارفاش. ما شتيش انت شطرا ليا دابا تحت مع مو ديك منال؟ اش طرا لك؟ كتبعصص عليا وتنفخ. انا بنتي معانا اللي شقى ليها ما تبقاش تجي تشقى ليها، حيت انا اللي راسي كنخدم عند اللي سولي ما يسويش باش نتعاون مع السي مروان. علاش انا قلت لك فاطمة الزهراء؟ واش راك تكسري عند الناس؟ خدمي الله يرضي عليك بنت الناس، الله يرضي عليك فاطمة الزهراء. ديري داكشي اللي كنقول لك ورضي بداكشي اللي قسم لينا الله. واش غنمشيو نتعلقوا فين نتفلقوا؟ ما غنرضاش بهذا الشيء اللي قسم الله، انا ما غنرضاش به. شي هادشي اللي انا فيه خاصو يتبدل، يا تبدلو انت يا نبدلو انا، باش نبقى فيه انا حياتي كلها راه ما غنبقاش فيه. واش كدلي راسك باش تبدلي واحد الحاجة؟ ها راه الا بغى لك الله واحد الحاجة راه غادي تمشي لعندك، لا ما تمحني راسك وشوفي كيفاش وليتي كترعبي. وبارك من هاد الهضرة، ما تبقاش تعطيني الهضرة، انا الهضرة طاب ليا بمخي بها. دير شي فعل، دير شي حاجة، رجعني حتى انا لاله ومولاتي بحال سيدك خالد. شو كي كيدير مع مرتو؟ شفتي اللي خلى مرتك انا كنهبط نشقى ليها على قبل جوج دريات والشياطه ديال حوايجها، وانت ما على بالكش عاجبك الحال. صافي الله يعطيك الستر وصافي. ما كنبغيش تشوفي دابا واش كتكحي واش كترعدي دابا طردك في الشعب ونجيو لك السبيطارات وما عندنا حتى باش نداويوك. الله يرضي عليك. ماشي اللي كتفكر فيه ياك، ما كتفكرش فيا انا، كتفكر ما عندكش حتى باش تداويني. ما تداوينيش اخويا، خليني نموت، على الله وعسى نتهنى من هادشي ومنك انت. وصافي جا نقول لك فاطمة الزهراء، يا ربي السلامة هاد المرأة والله ما عرفتش اش غندير معاها بالله. فاطمة الزهراء الله يعطيك الستر. شكرا بزاف حبيبي، الله يكبر بك. اصلا ديال البارفان اللي كنت باغا. لا بشحال جبت ليها بارفان، في اخبارك هذيك البارفان شي 3 ايام وهي عندي. وعلاش ما عطيتيهاش ليا؟ هكاك حيت نتيا ما كتشديش معايا الخاطر، كنت تشدي معايا الخاطر نجيب لك الحاجة في وقتها. حيت خالد كون كنتي راجل ديال الكانه وكتجيني على الكانه ما غنبقاش نقر، كنت كتفقصني وكتعصبني. شنو بغيتيني ندير لك انا مثلا؟ ما فهمتش انايا كناخذ راحتي ملي كنشوفك تكدي ياك كنعجبك ملي كنكون معصبة. سبحان الله. وانا دابا بحال هكا بهاد التصرفات باش كتعصبني. بعد شوية سمعنا امك صحابنا مضاربين. وراه مضاربين، مالي انا وياك مضاربينش. انا cadeau ديالي ونوض. هاكا ها هو يلا. بقيتش باغا اصلا اي حاجة جبتها ليا كتبقى تمنى ليا. صافي ندير السلوى. شكون سلوى؟ شكون سلوى؟ شكون اللي قال سلوى؟ انت اللي قلتي سلوى. انت اللي قلتي. انت اللي قلتي سلوى. انا قلتي سلوى. اذا مصاحب مع شي وحده سميتها سلوى. هي اللي بات لي. حتى فين ما كندوي معاك كتقول لي سلوى سلوى. شكون هاد سلوى؟ كنضحك معاك. من اليوم ما تبقى تدوي معايا هاد ال cadeau، ديهم لسلوى، ديهم للحاده، ديهم للضيفه. انا ماشي سوقي، ما تعرفني ما نعرفك. انت سلوى اللي كتبيع الحلوى هنايا. وكتبيع الحلوى فوق وعارفه اش ما دايرة شباكيه في رمضان ديك عندها ان شاء الله تقداي من عندها. انا ناكل مع ضرتي اللي يحيى ويطول الزمان عليها. شكون تدخل عليك ضره؟ دخلنا عليك بالله. كاينش اللي غتدخل عليا ضره. وغنقول لك جوج كلمات ما غاديش نعاودهم. شي انت ديري بوحديتي، ما اللي تفكر دير عليا شي وحده نحرك من الودن حتى الودن. متفقين؟ نتمنى الدرس يكون مفهوم. يا ربي السلام، عمرني سمعت منك هاد الهضرة اقسم بالله الا خلعتيني. حيت خالد انت عارفني اش كنسوى، ملي كنتعصب ما كنبقاش منال الزوينة ومنال الدريويشه. انا خاوي راسي من هادشي، وملي درنا شي حاجة ناكلوها حيت كتعطيني الشفاوي اكثر من التطبيق. ولا نستناو فاطمة الزهراء عاوتاني تجي طيب لينا. بزاف عليك. يلا داك واجد. يلا نديو السلوى. علاش لا؟ وفينا السلوى؟ وانتي فين؟ مالك لاباس مولفه الطليعة عندي انتي. وياه، ولكن اختي الموضوع اللي بغيتك فيه وشي هضره غنقولها لك بغيتك تسمعيها هنا احسن، نهضر معاك على راحتي. فاطمة زهره بردتي لي الماء في ركابي، كانت شي حاجة قولي لي شنو. اش غنقول لك امانه اختي، انا خا كتافي من لحمك والحمد لله راكي مهليه فيا وتعطيني من حوايجك وتعطيني من رزقك. ما بغيتكش تبقاي تعاودي هادشي، صافي داكشي لله، خلي الاجر يثبت. هادشي علاش اختي ما بغيتش نبقى مقلوبة عليك القفه، شفت شي حاجة وسمعت شي حاجة وما بغيتش نخبيها عليك باش انتي ما تبقايش دار غفلون. فاطمة زهره ما عنديش مع هادشي بزاف، قولي لي اشنو كاين. امانه اختي الله ما عرفتش منين نبدا ليك، راه هادشي اللي غنقول لك راه ما ساهلش وما تقبلوا حتى شي مرا عليها، ولكن راه ما عنديش الحل الاخر، خاصني نشوف نبقى ساكته ما جات. لا هما قلت دابا ما قلتي ما سكتي يا فاطمة زهره، كتزيدي تعصبيني. انا اختي انا غنقول لك صراحة، والبارح انا هابطة من الدروج. ما عليناش ترى خالد راجلك كان كيهضر في التليفون وانا يا ربي تسمح لي الفضول، صافي قلت نتصنت اش كيقول. اش قال؟ كيهضر مع شي وحده، كيقول لها راه انا كنبغيك وتوحشتك، ولكن راكي عارفاني مزوج. شي وحده كيهضر معاها وغيمشي راجل يتلاقى خالد. بيها. صوت خالد اللي سمعتي؟ مش ها صوته، هو كامل مكمول كيهضر في التليفون. متاكدة خالد فاطمة زهره؟ انا غنكذب عليك منال؟ كون ما كنتيش اختي وعزيزه عليا ما نقولش لك انا هذا الشيء. كيهضر معاها وبغى يمشي عندها وكيقول لها شوفي انا غنطلق، غير صبري معايا وعطيني شوية الوقت. حاولوا كيحزر ويجيب الكادوات وما يديش عليا، هو كيبرد لدقته. واش غياخد غنقول لك فيه اختي الحق. حنان، انا ما بغيتش لك هذا الشيء، وانتي اليوم الناس. غنمشي نحيح عليه اليوم، بيا ولا بيه، انا ما نبقاش في دار غفلون. غالبيله ها انت واجهتي، غيقول لك بصح. غنقلب التليفون غنلقى شي دليل. واش انت مرة كاين شي واحد كيخلي الدليل من وراه؟ انا عندي لك الحل. شنو هو الحل؟ تهناي، ما غتلقاي حتى شي مشكل، غيولي خاتم في صباعك الا بغيتي. فاطمة الزهراء قولي لي شنو هو الحل، واش كتعرفي هاد خيتي غنمشيو ليها؟ لا. شنو؟ اللي احسن من هاد خيتي كاع اللي غتقاد لك حياتك دقه بطلة. تخربق عليا كتقولي لي راجلك كيخونك وكاينه شي حاجة غتقاد لي حياتي، شنو هي اللي غتقاد لي حياتي ولا ما حاساش بداك الشيء اللي حسيت به؟ فاطمة الزهراء وما غاديش تخسري. شنو؟ صافي انا غنعيط لك غدا ان شاء الله وغادي نديك. وفين غديني بعدا؟ فين غديني؟ بغيت نمشي نروض ونتهنى. ودخلي سوق راسك غير تبعيني. فاطمة الزهراء. منال غدا ان شاء الله غادي. وقولي لي شنو. ما غنقولش، غدا ان شاء الله لبسي جلابيتك وتبعيني، وان شاء الله ربي غادي ييسر الامور. وسمحي لي انا ما كنتش باغا صافي. نقول لك. صافي. ما ديري في بالك والو، عندك تقولي لي. ايوا هذا مسمار وطرقناه، خاصنا نكملوا دابا الخطوة الثانية. خالتي. يا وليدي. يا بسم الله، كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله. يا سقيل في الدار، منال ما كايناش؟ مشات عند ديك فاطمة الزهراء. اش مشات دير عندها؟ ديك عندها هذاك البيت، فاش مشيت دير عندها تمايا تولي مضاربة مع راجلها ولا شي حاجة؟ لا ما عندهاش الدار مع راجلها، مشات عندها هيايا. انا ما كنتسرطش ليا ديك خيتي. ها هي دريويشه صراحة ديال الله. تتشكر فيها سبحان الله انا العظيم. خالتي ما نكذبش عليك، انا داكشي ديال العيالات بيناتكم ما كنعرفش فيه، ولكن انا يعني بديك الشيء اللي كنشوف، السلام خويا لاباس بخير زعما وكتسول، قلت انا راه دريويشه. انا خايفة من ديك التدروشيد ديالها، ما نكذبش عليك. وهي راه ما كذبتيش، راه الانسان ولا صعيب، كيدخل بالتدرواشيش وكيدخل بالقوالب. خصوصا هي عاد تدخل تبدا تسمسل في عينيها وتقلب من هو تقلب من هو، ما عرفت علاش يا تقلب. خالتي راه الله يحسن العون، السيدة مسكينه ما الله يحسن العون. مال؟ هاد الشيء وبيت. تابعه دابا شي تابعه دابا هادي، شي دابا هادي راه تابعه كحلة غتبعكم والله. خالتي والله تعالى مقسم بالله. لا وليدي والله العظيم لا كتضحكي شوف وكتهربي ليه. شي ملي ما كيدخلش وليدي بنادم بالصفا والنية راه كتخاف منه. واش وحده الله كل واحد ربي فاش مكتب ليه فاش غادي يعيش. انت ملي تدخلي تقلب هوك تقلب هوك تقلب هوك. ما تبقايش دايرة بالك معاها، خليها صافي، ياك نتوما دايرين خير. يا مش ودي دايرين خير فيها. والخير دابا ديرو في صحتك وديرو في ركوتك. ايوا دابا لا بقينا كلشي نحضيو منه راه مشكلة كحلة عاوتاني. شكراً. راه كان غير تصفي نيتك وصافي. انا ما حاملش بنتي دير الجيران خالي، ما نكذبش عليك. وهي راه عارف الجيران غير المشاكل والصداع وشي نهار ينوض يتغاوتوا على شي حاجة اللي بسيطة. والو. ولكن راه ما عندك ما دير، اش غنقول ليها؟ ما انا الله يهديها حتى هي قالت لك لا صحيبتي ودريويشه وكنتعاون معاك، قلت لها ماشي مشكل الله يسخر لك انت وياها. دابا حنايا قهرنا الجوع، ما هي باركه ليا هي وانيسه. بلان هذا والله شاف. لا الغدا راه طيب، خصها عاد تجيو نحطوه. وانا نوض خالتي بالله ما جاتش. يلا نعيط على نيت اللي كانت هازه معاها تليفونها. الو السلام عليكم. سي الفقيه لاباس عليك؟ اكيد لا لا لا. والحمد لله. انت بخير؟ كلشي لاباس. كنحسبك مهمومه. ماشي انا، ها واحد صاحبتي غنجي انا وياها. ولا انت هازه الحمل ديال صاحبتك. مرحبا. بغيتك تشوف ليها ودير لها شي خدمة نقية. مرحبا. واش هاد الخدمة ديالها الراجل ديالها؟ ويه. ان شاء الله. يلا مهم انا غادي ندوز عندك، وما تحكرش داكشي يكون 100% مزيان، غير دير لها خاطرها وصافي، ولكن قدامها قول لها راه غادي نصايب لك داكشي واعر. شوفي يا لالا، خاصك تكوني معايا من يكون ال réseau ويكونوا جوادي موجودين، جيبي معاك الفلوس ومرحبا بك. اليوم مع الثلاثة، يلا دوزي عندي انا كنتسنى. يلا بسلامة عليك. يلا الله يعاون. هاد الايفون هذا ولا كيجيب المشاكل. ادخل اسيدي. شوية. ويلي حنا مالنا مخيمين على الباب. سمحي لي السلام خالتي، الله عليكم. يعطيك الصحة. السلام. كي داير؟ كي داير؟ لاباس بخير عليك؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يطول لي عمرك انا الحمد خالتي. لله. بخير. بغيت نسولك عفاكم ما ديرهاش منك خليت ماشي الصور. مشكل وليدي، مرحبا. بارك الله فيك. بغيت نسولك على فاطمة الزهراء، واش كاينه عندكم؟ لا وليدي ما كايناش. ما كايناش؟ لا ما كايناش، ما جاتش. لا هو صافي غنسحبها عندكم داكشي علاش. والله اول نهار ما عرفتش وليدي مالها ما جات. بغيت نسولك انا وما ديرهاش مني قبل الصورة. مرحبا خالتي. واش هذيك المرأة عندك ما كتشقى عندك في الدار، ما طيب لك اوليدي، ما تعجل لك، ما تصبر لك، ما تقابلك، ما حتى حاجة؟ ما فهمتش النهار وما طالو هي تحل عينيها وتجي هنا. عارف والله يهديها، اش غادي ندير ليها؟ هذاك الشيء اللي عطاها الله، ما عندنا ما نديرو لا نصبروا ولا شدي عقلها. لا راجلك اخر الزمان. ها؟ لا وليدي ما قلت والو. فاطمة الزهراء اش غادي ندير؟ راه فاطمة الزهراء الا مشات تهضرات راه ما كتسكتش. مسكينه. والله يهديها. الله يهديها على داكشي اللي كدير. المهم نتوما واش بخير؟ كدير؟ لا ما كدير والو، زعما الله يهديها، زعما انا دابا باش نقلب عليها ما لقيتهاش، وانا قالت لي غادي نطلع عند مانا نشوفها. لا وليدي ما جاتش. ما جاتش؟ لا ما جاتش. ايوا صافي. المهم ما خصكم والو نتوما؟ ما خصنا الا احتاجيتو اي حاجة، شي لا وليدي ما مساعدة، خصنا على والو. الراس والعين. لا وليدي سمحي لي عافاك مرتك خالتي. راه قايمة بالواجب. الله يطول عمرك، سمحي لي. ماشي مشكل. شكرا. سيري حنيني، سير تتمك فيا على الكفة. لا لا مسكينه، وسير وليدي اللي وكلاتك غادا توكل لا واحد اخر. يا جا وميتي ومرحبا ومرحبا والف مرحبا. انت بنيتي مهمومه سميتك منان، واه يا البحر قولي تسليم. راجلك خالد كاينه ولا ما كايناش؟ راجلك مجوج لك، مدير لك مرا اخرى، او تعرفي شنو هو كاين. اليوم غنضرب لك الخط وغنعطيك الهموم ديالك، الامور ديالك. قوليها قلبي، هات خماميها باش اتاني الله. ها قلبي. يلا هات خمامي. زيدي. ها باش اتاني الله. عاوديها. ها قلبي. زيدي. هات خمامي. ها باش اتاني الله. يا يا زيدي بقى وحده اخرى. يا قلبي. يا هات جا خمامي. ها باش واه اتاني يا بحر، واه يا الصخر، واه يا ابويا ابو حبان، واه يا الجيلاني. انا نقول لك ها سيدي ها لالا، ها سيدي ها لالا، ها سيدي ها لالا. الله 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 اكبر. عندك سبعات الاديان حاضرينك تابعينك، واحد المراة كبيرة هي خارجه لك في عودك. هذيك السيدة متقله بجوج وجاية فوق العود، وهي تقول لك هي وفلوسها باغا تخرجك من دارك، باغا تطردك. شوفي انتي ما علينا. شتي هاد السيدة هادي باغا لك الامان، باغا لك الصحة. كاين مفتوح جبديه حطيه تحت من الزربيه كما قلت لك غنحبسو. لا. لقيت لك الفال، لقيت لك الفال ديالك. شوف ليها شنو دير، شي خدمة اللي غادي تخلي الراجل غنعطيك واحد الحجاب غتبيتي قدام القمرة مدة 7 أيام في السطح كيشوفها القمرة من الليل ليل، وغتهزيه وغتحطي ليه في الطوموبيل ديالو، والثاني اللي غنعطيه ليك غطيبيه في البرمة مع الماكلة ديالو، غتحطي ليه تحت المخدة. نقسم لك بالله مدة ديال السيمانة القضية غتفاجأ. يلا سيرو نوضو وخلي الفتوح. يلا تبارك الله عليكم. الله يرحم الله يرحم الوالدين. الوالدين. الا لقيت النتيجة والله الا بحلاوتك. اش هذا؟ يلا زيدي. يلا انا زيدي لا زيدي تبارك الله عليا. سمح منال. خالد جيت وليدي. جيت خالتي، فين؟ لاباس وليدي. ماشي مزيان؟ الحمد لله. ما كايناش؟ لا ما كايناش. واش هادي خارجه خالتي؟ خارجه هي وديك فاطمة الزهراء. وفين مشى؟ وشكون اللي عرف؟ قال لك باغي يمشيو يشريو شي تواب باغي يفصلوهم رمضان، ما عرفنا شنو كاين. ديما التواب، اليوم قيصرية، غدا هادي. ملي قلت لك وليدي تفرق على هذيك، قلتي لي الله يعمرها دار، هادشي علاش خايفة منه انا. دويت معاها قالت لك صاحبتي وعزيزه عليا ودريويشه مسكينه. هاي تي جا راجلها يسول عليها. شكون هي؟ فاطمة الزهراء؟ فاطمة الزهراء. مالو جي عندي يدير؟ ايوا احنا غنوليو الرجالة يجيو يدقوا لينا على زوين هذا، اش بيني وبينه انايا باش يجي يدق عليا؟ هادشي علاش انا خايفة انايا. داك راه علامة، داك راه مقلوبة عليه، قال لي القفه. ويلي خليني ساكته وليدي، خليني ساكته. ولا اله الا الله. صافي ما ديري بالك والو، راه نمشيو نقضيو شي حاجة دابا تجي. ايوا خليهم. داكشي ما خصك جات والو. تحمر فيها شوية عينيك. انت خالتي راه كنحمر فيها عينيا. ولا قولها تفرق عليها. الله يهديك، الله يهديك، راه ما كدير والو فاطمة الزهراء ولا تدري ويشه. صافي كون راه مشاو يقضيو شي حاجة، ما خوي راسك. حنا ما قلنا والو. انا مشيت نرتاح. سير اوليدي. يلا، الله يعافيك. تهلا. سير. اخليكم اخباركم ونجيبوها الاخرين، انا ما ندويش دابا. قولي لي صاحبتي عمرة، خالد باقي كيدوي مع هذيك؟ يا ويلي على كيدوي معاها، ما كاينش حس شي بنت عنده نهائيا، وغا زاد ليا في الفشوش والظرافات، وليت اللي نقولها ليه ما يقولش لي هادشي لا، بغيت شي نهار نسمعها. واش كاين شهيت صاحبتي؟ نسمع لا. قضيت لك الغرض ولا ما قضيتوش؟ ويلي داك السيد عارفين الله الناس يعمرها. عندي والله اختي مادام ما بغيت لك الاذيه، هذه اللي غتجي احسن منك. علاش اختي باش كانت احسن منك؟ باش عرفتي فايتاك؟ فاطمة زهره داكشي راه دقه بطلة في لله. نهار وقضى الغرض. الحمد لله يا ربي. والله الا زعما انا بقيت الحمد لله. كنتسائل كاع ما كنت كنثيق بداكشي، والله ما كنت كنثيق. قلت انا اختي ما كنتش كنثيق، انا نفعوني الناس نهار مروان بغا يدير معايا هاه، كون ما كانوش هما كون تلقاي مزاوج عليها، وانا صابره يا اختي على الدل وما عندوش، وواقفه معاه وقال لك كيعرف عليا الدر العيالات من الفوق. شي الصراحة ضروري تكون عندك شي اختك ولا صاحبتك تنبهك وتعرفك اشنو كاين. واخا انا دايرة بحال سلمي البقرة بعد حتى حاجة واحد. ما نجيب خبارها. شي خالتي حسنه واخا هي عندك امك ولكن ما فايده لا، بوالو. لا، ماما خالتي كون فنينة. عندك السر بيني وبينك. وشي مسطي. حتى هي. شي مسطي. انا داك النهار كنحط في داكشي وكنقفقف بحال هكا. اش نقول لك؟ فين خبيتي داكشي؟ يا ويلي راه مانال واجرك على الله. فين انا يلقاو ولا عطاني شي جوج. حاجة. واحد الماء نكبو، المهم داك الماء كبيتو راك عارفه داك مشى. واحد حطيته في الطوموبيل لتحت واحد البلاصة ما كاينش اللي غيعيق بها. فين جلس؟ فين كيجلس؟ كيصوب تحت كيجلس منه. هو راه هادشي تحت الكرسي. تحت من الكرسي تما في واحد البلاصة تما حتى واحد ما غادي يشوفو، واخا تقلب عليه ولا قناش. وفين عاوتاني؟ والثاني من جهته في الناموسيه حتى هو حطيته من الجهة اليسريه. في المخدة ولا تحت الناموسيه؟ لا في المخدة، في الغشه ديال المخدة. والله الا عرفتي مزيان اللي خبيتيهم تماك، ما يدي ما يجيب. وي. مزيان اصلا حبيبتي، عندي خالد مزيان. انا كاع ما كيتسوق وداك الشيء ما باينش، وانا اللي كنخمل ما كاينش كاع اللي غيطيح على هذا الشيء. والله الا عبرتي والله. ترى ذكية، شوفي غاب دايني وما تخافيش. ما نخافش عليك صاحبتي والله يا حبيبتي، انا فرحانة لك الحمد لله من امورك تقادات، حتى وحده ما الحمد تبغي لله. ليها تخلع دار بوها وتخلع عشها. وشوفي الدريات ما بقاوش ساهلات. يلا نوضي. شوفي. نوضي. انا غنمشي دابا للدار. لا نوضي يلا. لا. الله يرضي عليك. ما موصيني على شي سخره لما سخن في اللي تضارب معاه انا. وصافي، لك المهم تنجبد دابا لك نرجع. الصباح، صافي. الحمد لله مي ربي يسر لك الله سيري يعاونك. حبيبتي الله يسهل عليك يلا. سي خالد لاباس عليك؟ بخير الحمد لله، الله يحفظك. كي داير مروان؟ كلشي بخير. الحمد لله ان شاء الله يحفظك. بغيت ندير معاك السي خالد. سمعنا اخبار الخير، مرحبا. ياك ما عندك شي مشكلة نوقف معاك شي فيها؟ عندي واحد المشكل ولكن ماشي انا، نتايا. كيفاش انا عندي مشكل؟ لا ما عندي حتى مشكل، فاطمة الزهراء والله. سي خالد اسمعني، انا راه شحال وانا عندكم كنجي نعاون منال وكتعطيني اللي قسم الله، وتا انت الحمد لله مهلي فيا وكتعطيني بالزيد. انا شفت شي حوايج انا ما بغيتش نبقى ساكته عليهم حيت ما تستاهلش. انت واحد الراجل معقول ومهلي فيها، يعني ما محتاجش دير لك باش تاديك. كيفاش اذيني؟ ما فهمتش، تقدري تشرحي لي اكثر؟ صراحة منال كتسحر لك. عادي. كانت كتسحر لك عند واحد الشواف، وانا راه ما منال كتسحر لي؟ انا نقول لك شوف بالدليل، انا راه عارفاها فين حاطه داكشي. ها انت الا دخلتي لبيت النعاس غتقلب في المخيط غتلقاها دايرة واحد وسط المخدة وواحد داير لك في الطوموبيل في البلاصة فين كتجلس. انا قلت نحيد عليا اللومو ونجي نقول لك، حيت انا كتافي من خيرك، ما بغيتش نشوف هادشي ونسكت. راه المنكر خايب. انا ما قلت لك حتى شي كلمة العيب دابا، انت باش تاكد من كلامي سير قلب في بيتك ديال النعاس فين كتنعس، تحت المخدة ديالك وسط منها غتلقى واحد الكتاب حاطاه تما كاين. سي خالد هذا مسمار وطرقناه، شوفوا الجاي دابا. يعني الهضرة ديال فاطمة الزهراء بصح، يعني دايرة ليا حجاب، يعني تسحري ليا. واخا انا غنوريك شنو غندير. واحد السلام عليكم. السلام فيك تشاف فاطمة الزهراء. وانت مالك؟ كيفاش نكون أنت فين ما مالك؟ بغيت نكون. راه مزوجه بيا واقيلا بنت الناس. واش انا هنايا دايراني انا شنو كيسحاب لك راسك؟ الله يهديك فاطمة الزهراء. انا نقول لك اش كيحسب ليا راسي. كان كيحسب ليا راسي ولد الناس مزوجه بشي واحد نيت راجل ونص ونتعنى به. صدقتي ما راجل ما حتى شي حاجة، ما تقدر تكون بمرتك، ما تصرف عليها، ما تعطيها داكشي اللي كتستاهل حتى شي حاجة. نهار ومطار وانت جالس، هادشي اللي عطا الله، رزقي قليل، واش نخرج نشفر؟ وسيادك كياخذوها من فم السبع ويجيبوا عيالاتهم. اش منك يا لبس، اش منك يا سكنه. ساليتي؟ مازال. سمعي قلت فاطمة الله ما الزهراء. يتقال. سمعيني الله يرضي عليك، هادشي كامل اللي كتقولي فيه راه ما خدامش بنت الناس. حنا علاش تزوجنا في الاول؟ واش تزوجنا على المادة؟ واش تزوجنا باش نتهلا فيك وندير تزوجنا على الصفا والنية، ولا بغى الله غادي نوصلوا شي حوايج زوينة، ولكن ربي راه هادشي اللي عطا الله فاطمة الزهراء. واش نمشي نكريسي؟ مسكين. انت عارف انا لما كانت حلاله وطيبة راه ما ندخلهاش عليك. سبحان الله. الايامات اللي كنت خدام في الشركة راه كنت كنجيبهم نقول لك هاك يا فاطمة الزهراء بنت الناس، ها شحال عندي، ها اللي عطاني الله، ها اللي جاب لي الله، واش عمري خزنتهم عليك؟ كنا وكنتو. يعني انت هي اللي ما بغيتيش تصبري معايا، وانت اللي ما مقتنعاش بهادشي اللي عاطيني الله. علاش اخويا انا ندفن راسي وندفن شبابي وندفن هذا الجمال كله معاك انت في الفقر؟ علاش اخويا؟ ها علاش كنبغيك اخويا؟ انا عمري ما بغيتك باش تعرف. رزقي جا قلنا نتسماو مزوجات ولا نبقاو بايرات، عدينا بك. ولكن انت امتى خويا؟ انا عييت. كنعرف كنقول هادشي لك علاش أنا ولد الناس انا غنخلاصه تلقاو نقولها لك اليوم، بغيت براتي. شنو هو؟ طلقني. فاطمة الزهراء باش طلقني؟ واش عارفه الطلاق ساهل؟ ساهل عندي انا. وانا ما ساهلش عندي بنت. حياتك هذيك ولد الناس، براتي عطيها ليا، ما بقاش انا دافنه راسي معاك انت. اليوم غدا دابا ربي يحل، دابا غدا يحل، لا وقتي لا وقت مع بعد غدا غيحل. ما مسلكنيش اخويا. سمعيني نقول لك انا بنت ناس ما نخرجش برا ونتك، انا بنت ناس ما غنطلقكش. سمعتيني؟ باش تطلقي راسك سير تلقي راسك، انا ما عندي ما نعطيك بنت الناس. اسيدي انا منازنه لك عليه الحقوق كاملة، خايفة على ديك النفقة ولا ما عرفت شنو. اسيدي انا مسامحة لك فيهم، الله يسهل والله يعاون. الخلا وجله انا غير قضي معايا. هادشي ما احسن مني فاطمة الزهراء. شغلي هذاك نلقى ما لقاش حياتي هذه. الكلمة الاخرى والاولى ورقتي بغيتها وانا مسامحة لك في كل شيء، وما تعطلهاش علي حيت زربانه. واخا بنت الناس ربي اللي غيخلصك على هادشي اللي درتي معاه. نوضي يلا معايا وتتي ما تعرفي شنو عندك. هاتي دابا خرجتي على راسك، بقى عندك لا راجل لا والو. تهنيت يا راجل كان عليا بالنفع. بغيت نسولك حقا، دائما كنبغي نسولك كنسى هاد السؤال، كيفاش طلاق وخلى لك هاد البيت؟ ما فهمتش. وراه عكره، راه فيما ولا هيكري، واصلا هاد البيت انا نهار الاول اللي شاداه، بغى البيت اخر باش يقلب عليه. صافي فهمت بلا ما تغوتي. يلا نوضي يلا معايا، راه اليوم داير معايا الفقيه. والله ما انا المقاد داعفين، انا عارفه داير معانا اليوم، ولكن راه ال moral ما كاينش. ومخيز لك الخط يعرف شنو عندك. شي يعرف عندنا الحمد لله. يلاه تفكيت انا، يلاه غنقول بسم الله في الحياة. وما عرفتش يقول لك غتزوجي غتلقاي خدمة غتمشي برا، عندك طريق هكا طريق هكا، ما تعرفي شنو كاين. انا اختي عذرين راه النفسية والله ترى ما نقولش لك كيفاش داير. شي وحده يلاه مطلقه بقى لها عيب تمشي تشوف شنو كاين، اش غيزيد عليا يقول لي اللي ما باغاش انا نسمعو. ما عرفتش راه سبابي هو هاد السيد، ما عرفتي حتى تيكون سبابك ويهدي لك مروان ولا يخدم مروان ولا تراجعوا لبعضياتكم، ولا الله اعلم اللي فيها الخير، ما كانش فيه الخير يبعدوا عليك كما دابا راه. قارني مروان بخالد، وخالد تبارك الله الا سحرتي ليه جات معاه، وانا تبارك الله عنده يتحرق ما يتم كيضل يتهلا فيك، وانا الاخر علاش غنسحر ليه؟ ها على الشعيب سليم قطع واحد ضحكتي لي ما فيا اللي يضحك والله حمدتي ما قاعدة. انا خليني نمشي دايرة معاه دار ونمشي اليوم، ربما يبغي يجدد معايا ويعطيني شي حاجة. لا تبعي معاه شوفي راه انت شتي النتيجة. وانا لابسه من دابا غادي نمشي. صافي حبيبتي سيري الله يسهل عليك، الله يسمعك خبر الخير. امين امين. لا احمد الله ونشكره. والنهار اختي تعرفت على هذا السيد نحمد الله ونشكره، ديما الخير فايض وديما يسمع لهضرتي واللي قلتها لي يقول لي ايه. ونوضي نوضي دابا تعطلي. يلا انا مشيت. خير فايض، حنا نشوف واش غيبقى فايض ولا غيجف. الو oui فاطمة الزهراء. خالد لاباس عليك؟ الحمد لله. شوف عتق دابا الحق على منال، راهي غادا عند السيد. غادي عنده دابا؟ دابا يلا خرجات. صافي معلم، الله يرحم لك الوالدين. واش غادي نقول لك، الله يصوبو صافي. شكرا بزاف، من بيناتنا التليفون. واخا هذا على الواجب، معزتك وصافي. دخلي دخلي دخلي. السلام عليكم. السلام عليكم. دقي كي داير لاباس عليك؟ مرحبا. ربي يخليك، الله يكبر فيك. انت جاية عندي؟ وانا ضارب لك الخط. انت عندك مشكل. عطيك صحيحتك. انت راجل ولكن راه خدمتك ما شاء الله. واش؟ ما شاء الله حنا ما نشكرش نكذبو لك. حنا ما نكذبو ما نديرو والو. انت جايك ساد كبير، غير وقف عليك واحد الوقفة يا ربي. الحمد لله حنا تكرمت وشكرتك. شوفي غير تهناي من المشاكل. يا ربي امين. كما قلت لك من هنا لواحد الربعه ديال الدقائق غتشوفي شي شوفه، غتسمعي شي خبار عمرك سمعتيها في الحياة. خير يا سيدي ربي. واش النوبة؟ السلام عليكم. النوبة وفاتحه. ماشي 4 دقائق، 4 ثواني. لا انت لا هادي. انت مالك؟ كيفاش انت مالك؟ واش انت داخل؟ اش كديري هنا؟ واش اش كديري هنا؟ اش كديري هنا؟ خالد ها؟ غنشرح لك. جاي تحري ليا؟ انت كتخوني. كنخون؟ واش كنخونك؟ واسيدي هاد السيدة ندير لك انت. وتريح. اسمع ولا انت. وريح. خليني مني راجلي، خليني مني راجلي. خالد خالد انا نشرح لك. خالد شرحي لي. فهمني. شرحي لي بانك سحاره. لا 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 ما مولفاش باش انا ماشي سحار. خالد كون ما قالت لي فاطمة الزهراء هادشي باش غنعرفك انا. صدقتي ما غتريح، غنضرب امك مع الحاج. ريح ريح تكمل. سلامي معاك هو الاخر. شوفي انتيا طلعتي غداره وما تسواش وما تصلحيش، ونقول لك جوج كلمات من اليوم انا مطلقك. سمعتي؟ جاية تشوفي لي في هذا يشوف لك اش غيشوف؟ قلبو يشوف كاع غيشوف كره في بيت كتشوف فيه وناعس فيه وساكن فيه كتشوف. خالد خالد انا ما غاتبدلش. راني تصدمت. انا ما غاتبدلش. خالد طلقي مني. الله يرحمك الوالدين. الهضرة اللي عندي خالد، قلتها. انا كنبغيك خالد ما نقدرش نعيش بلا بك. اش بغيني جاية ديري لي هادشي؟ الوالدين. واش اللي كيبغي كيدير هادشي؟ هذيك الهضرة اللي عندي قلتها. هادشي كامل داروا. وعندك الزهر ما جبتك البوليس. فاتحة. انا مزوقه فيك خالد. حسابي معاك هو الله الاخر. يسهل شي انت أمرك. والله حتى غنحولك من هنا. خالد. غنسالي هادشي خالد. وغنح الله يسهل عليك. زيدي قدامي، زيدي قدامي. شوف شتي نتايا بربي غنرجع لك في العشية نلقاك باقي هنايا وجامع هاد اللون ديالك. الا ما نضربوا لك على راسك الله يعمين. انا دويت معاك انا وراك. يا ربي سلامة. اش دار هادشي هنا كاع؟ فاتحة ما غندخلي تا واحد. شكون؟ فاطمة الزهراء. سي خالد. شي مزيان؟ لاباس عليك؟ صافا عليك؟ اسمح لي تعطلت عليك اليوم، قلت نخليك باش يلاه تفيق على خاطرك. شوف يا فاطمة الزهراء راه هادشي راه بزاف. واش انت يوميا كتجي الدار كاملة كتجمعيها ومن الفوق ما كتبغيش تخلصي، راه حشومه. خيرك سابقه سي خالد، وزاد انا نخدمك بعينيا قبل هادي وشوف وانا فرحانة. شوف هاد السي خالد حيديها، حيت الخير اللي درتيه فيا انتيا ما عمرني غنساه. وعلى الجار على جارو، وانا راه كنت موالفه كنجي ونشقى عليكم هنايا وما بغيتش نخليك عايش في الروينه وانت دابا بوحدك وشوفي صالحه كبر فيك الخير، كتشوف الناس اللي ما خلينا ما درنا عليهم وشوفي شنو كانوا باغيين يديروا لينا. واش وانت هي اللي صراحة ديال الله ما عمرني ما عطيتك حتى شي حاجة، كبر فيك الخير وجيتي عندي وقلتي لي. بالعكس السي خالد، انا راه كنجي كندير هادشي وانا فرحانة كما قلت لك. والله يهدي ما خلق، حتى واحد ما كيعرف قيمة الحاجة اللي عنده حتى كيخسرها. فاطمة الزهراء بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. مرحبا، ما خاصك شي حاجة نديرها؟ لا اسمعيني مزيان. دابا انت يوميا كتجي وكتجمعي ليا الدار وتكرفسي، ما فهمتش ما عندك رباح، لذلك بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع. انا بغيتك للزواج، الا كنتي موافقة راه مرحبا بك بنت الناس. بصح سي خالد هادشي اللي كاين. واش غنقول لك، فاجاتيني الصراحة. شوفي ما كاين لا مفاجاة لا والو، بالعكس انت تستاهلي وتستاهلي كل الخير، حيت داكشي اللي درتيه معايا ما كيدارش. بالعكس درت معاك الواجب، كنت انت في بلاصتي غدير هكا وكثر. لا لا الله لا يخطيك والله. واش غنقول لك سي خالد، موافقة. ودخلي لا لا ادخلي بعدا ونهضر. ايوا بنيتي رجعتي على هضرتي دابا. ها يا كنقول لك بنيتي تبعي هضره المبكيك ما تبعيش اللي مضحكك. كنقول لك فرقي السحابات، اش داك تسحري لراجلك؟ واش راجلك محتاج شي سحور؟ قولبتني قولباتك. قالت لي راجلك كيخونك مع شي وحده وشافتو كيدوي مع شي وحده، سمعاتو في التليفون وانا تبعتها باش نحافظ عليه، صدقت خارجه على راسي. حافظي عليه، خليت الدار، حافظي عليه بالسحور، خليت راجلي من اطيب خلق الله والكادوات والعيشه الرفيع، وليت دابا مطلقه، ما كانش اللي يشوف فيا ولا يساوني. قولي لراسك لا انت مع ربي ولا انت مع عبدو. عمر الوحدة تدخل الشارة ولا الصاحبة لدارها. هاد المرة وهاد الوقت ديال كل واحد يتصاحب مع راسو، يتصاحب مع مهمته، وحده ما تشوف وحده، حيت ولينا نخافو شي واخا تكون درويشه ما نتصاحبش معاها. هما اللي كنقولها لك، راه قال لك الكلمة راه ميته خسارة. كويته في يدي، كويته في يدي وعاودتها. وقلتها لك بنيتي وقلتها لك، قلتي ماما ويلي سيري ماما، ماما دخلي سوق راسك ماما. انا اللي كنت كنقول فاطمة الزهراء اختي، اختك فاطمة الزهراء اختي اللي ما ولدتهاش ليا امي. واختك بنت امك وبوك، كرش وحده وخرجاكم وبزوره وحده رادعاها وما تثيقيش فيها. خواتني كي عاد الجيران. سيري بنيتي ولكن سيري. ماشي مشكل امي، درس داز عليا انا وغياخدوه كلشي. عمر الثقة ما تكون في بنت المراة.